الارض. خوالي اليوم رح نحكي على التيك توك وعن لايفات التيك توك يلي ملانة ما شاء الله بالبوالين، بلاوين والوان والوان كمان ونفيخات، كل واحد فاتح لك هالباس وماسك لك هالنفيخه وماسك لك هاي المنفاخ تبعها ونازل نفخ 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 ونازل نفخ فيها. وش قاعد انفخ لك معلم حسب، لا بلاش ما بنفخ، بلاش ما بنفخ، بدي بصرات تعطيني دعم. ببعثوا له 10 وردات، 15 وردة، بقول لك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبتلاقيه عم ينفخ وهالبالونه فوق مع بطاق مع بطاق والوان معلم، الوان بتختار الالوان اللي بدك اياها، وكلهم كمان لون بيقولوا لك عنيد، قال اللون الاحمر عنيد، بحطوا لك في قلب هالنفاخه منها بودره منها مي منها ما بعرف شو، عم ينفخ بضل بينفخ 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 ما بتخلص، لا ما بيخلص النفخ تبعه، والبالونه بتكبر تكبر تكبر تكبر. بيجي لك واحد بعت له اسد بقول له اسد، بضل بنفخ فيها بنفخ فيها بنفخ فيها بنفخ فيها، وبروح الاسد على الفاضي والبالونه بتكبر هالكبر كبرت كله وما بتطق، لا ما بتطق، وبضل عم ينفخ لك وبجيب وبضل وشي ساعة في نفس البث هذا نفسه ونفس البالونة هي اللي ما كانت تطق، وتكبر تكبر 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 تصير قد الجبل وما كانت تطق هالبالونه هي. ويلا وفوق معلم وفوق بعات بعات، اوف والله متعبة. برجع بعت له واحد هديه، برجع يلا برجع طيب استمر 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 هيك، وعبضل بينفخ فيها بينفخ فيها، لا بتصير قد البيت كلياته هالبالونه وما بتطلع ما بتطلع. لعم فترين هالبالونه هاي، ايش هاي ايش هالبوالين هاي لعم شو هاي مضخمين ما كان تطق، واخر شيء بطق البالونة وبيفوز.